كان هذا أصعب تصوير في حياتي. شيء لم يراه المسلمين يعني بفضل الله إلا لما دخلنا وصورنا هذا الشيء. كان عندي سابقا لما أزور الحرم وكثير من الناس لما يناظر من المقام يرى حجم المقام كبير جدا، فأنا كان في مخيلتي أنه سيدنا إبراهيم عملاق، فلما فكوا المقام وشفته على حجمه الحقيقي تبين لي أنه لا، إنسان عادي، يعني مقاس رجله قد لا يتعدى 42. عارف في خضم كل هذا الوصف اللي قاعد توصفه الآن، لأنه لما سألتك قلت لك إيش أفضل صورة صورتها بحياتك؟ قلت مين هذه الصورة؟ ما هي صورة الحجر الأسود. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أهلا وسهلا، حياك الله. اليوم حلقة مشوقة جدا والأمانة متحمس لها كثير من أول، ومتحمس كثير إنه أشوف خلف كواليس الصور اللي الإنسان لما يشوفها يحس بارتباط عجيب بينه وبينها، لأنه صور من أطهر مكانين بالعالم. الصور اللي في أكثر من مليار مسلم إذا شافها مجرد ما يشوفها إما يصلي على النبي عليه الصلاة والسلام أو يتذكر الحجر الأسود، يتذكر الكعبة. صور ارتبطت بمعاني عميقة جدا لدينا كمسلمين. فاليوم ودي أشوف الشخص اللي كان خلف كثير من هذه الصور اللي انتشرت، وهو المصور عماد الحسيني. حياك الله يا عماد. يا أهلا وسهلا، حياك الله. أنا أبغى أروح مباشرة لآخر الصور اللي صورتها واللي كانت يعني صور استثنائية، وأنت ذكرت لي أنها تعتبر أوضح صورة للحجر الأسود على مر التاريخ يبدو. نعم. حكينا عن هذه الصور. الهدف من التصوير كان طبعا تصوير تم لصالح الرئاسة العامة للشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي، والمشروع كان تحت إشراف معالي الشيخ الدكتور عبد الرحمن السديس شخصيا، اللي هو رئيس الرئاسة العامة لشؤون الحرمين. فالهدف كان هو إنشاء مجسم للحجر الأسود ولمقام سيدنا إبراهيم حتى يعرض في المعارض. فالشركة اللي كانت حتاخذ المقاسات، طبعا المقاسات دقيقة بالمليمتر، وفعلا تمت صناعة المجسم. يعني لو وضعت مجسم المقام جنب المقام لن تجد أي فرق حتى بالنتوءات بأدق التفاصيل. أجهزة الليزر هذه ما تأخذ صورة، تأخذ مقاسات وتأخذ شكل 3D، فحتى تحط التكستشر أو تحط الملمس أو تحط الصورة أو الشكل لازم يصير تصوير عالي الدقة وبوضوح شديد ومن دون أي انعكاسات، كأنك ترى أمامك، ومن دون ما يكون في تغبيش على كامل الصورة. والمقام والحجر الأسود مجوفة، فواجهت عدة مشاكل فنية بأني كيف حطلع صورة واحدة بوضوح واحد من دون أي تغبيش ومن دون أي انعكاسات. فهنا جاء التحدي، إنه فعلا كان هذا أصعب تصوير في حياتي. بديت في المقام، طبعا فك المقام وفك التبلورات ودخلت إلى المقام يفك سيدنا إبراهيم لأول مرة بعد كم سنة؟ فترة أتوقع من ناحية الملك فهد يمكن. هو طبعا يفتح الباب الزجاجي للتنظيف، لكن البلورة نفسها من الصعب جدا فكها. أذكر واحدة من البلورات 4 رجال شالوها. لا. وزن ثقيل جدا، يعني كمية العناية وكمية الكواليتي. الكريستال اللي فوق المقام جاي من سويسرا، أنا بعدين عرفت المعلومة، وبمبلغ مهول، يعني اهتمام. وحتى في منظر من المقام من الداخل ترى ما حد شافه، اللي هي قبة المقام من الداخل. أنا أول مرة أشوفها لما دخلت وناظرت فوق، صدمت إنه في حجر كريم جوه المقام، أحجار كريمة، شيء لم يراه المسلمين يعني بفضل الله إلا لما دخلنا وصورنا هذا الشيء. وطبعا بعد ما تمت صناعة المجسم والناس فعلا شافت المقام، كان عندي سابقا لما أزور الحرم وكثير من الناس لما يناظر من المقام يرى حجم المقام كبير جدا، فأنا كان في مخيلتي إنه سيدنا إبراهيم عملاق، إنه رجله مقاسه يمكن 100 ولا 120، إحنا الشخص العادي 42 44، فكنت أحسب إنه سيدنا إبراهيم كان يمكن ضخم وطويل. فلما فكوا المقام وشفته على حجمه الحقيقي تبين لي إنه لا، إنسان عادي، يعني مقاس رجله قد لا يتعدى 42. بس هو القزاز كان يضخم البلورة، لأنه كانت بهذا الشكل فكانت تضخم المقام. عجيب. فلما شفت المقام على حجم حقيقي، يعني حجم الرجل عادي جدا، إنسان عادي زيك. فأيضا كانت صدمة إنه هذا هو المقام بالحجم الحقيقي، فكانت صدمة أخرى. كم ساعة استغرقت منك صورة مقام سيدنا إبراهيم؟ مقام سيدنا إبراهيم تقريبا 4 ساعات. 4 ساعات. 4 ساعات وأنا جوا واقف على نفس الوضعية. ف4 ساعات حتى قدرت إني أخذ محيط المقام كامل مع التجويف بالفلاشات، طبعا بالإضاءات. والحجر الأسود؟ الحجر الأسود 7 ساعات. 7 ساعات. 7 ساعات. وأنت ثابت لتصوير الحجر الأسود؟ الساعة 9 الساعة 4 الفجر تقريبا، 9 مساء إلى 4 الفجر. لا. ثابت، ما تحركت.
الحجر الاسود او الحجرات داخله في شمع، وشمع عاكس جدا، يعكس اضاءات الحرم، يعكس اضاءاتي انا. احيانا اشوف صورتي تقريبا، اشوف لما اتحرك اشوف خيالي في الحجر الاسود. فكان تحدي انه كيف اطلع صوره من دون ما يكون في انعكاس وايضا واضحه. فاذكر انه كان في اول ساعه، يعني مع اني تدربت على الصوره، لكن لما رحت تفاجات انه في الانعكاس قوي جدا. فقفلت امور، وكاد يعني ان تفشل المهمه، خصوصا انه انا مو اول مصور هذه الشركه تجيبه، سبق انه جابوا عده كان في مصورين، محاولات، كان في محاولات ولم تتم. عجيب. وما قدروا انه ياخذوا صوره واضحه من دون انعكاسات. فقلت لا، لازم تصير. فرحت الى مكان يستجاب فيه الدعاء الملتزم، وقفت قلت يا ربي الموضوع عندك، انا جاي خدمه لهالبيت الحرام، متطوع، وما في عندي اي نيه الا اني اطلع الصوره، يا ربي من عندك اعطيني حل. احد الاخوان جاب لي لوزين، فلين ما اكلتها سبحان ربي الهمني بحل اني اقسم الحجر الاسود الى 27 جزء. انا كانت مشكلتي الوحيده انه وانا بعيد اشوف انعكاسات، لكن في جزء معين ما كان فيه. فليش ما انا اغطي الحجر الاسود، اجلل الحجر وامنع عنه الاضاءات، وباضاءاتي انا اتحكم اني اقرب على جزء معين، على ربع الحجر، وباضاءه من تحت يمين يسار فوق، اشوف حل انه ما يكون في انعكاس وانور. بعدين انتقل الى الجزء اللي بعده وانور من دون ما يكون في انعكاس، وهكذا حتى اخذت 27 جزء، كل جزء تقريبا فيه 50 الى 100 صوره، بمجموع الصور 1050 صوره، بمجموع الوضوح 49,000 ميجا بكسل. الآن هذه الصورة اللي احنا الآن نشوفها أمامنا مكونة من 1050 صورة. مكونة من 1050 صورة. نعم. في خضم كل هذا الوصف اللي قاعد توصفه الآن، لأنه لما سألتك قلت لك إيش أفضل صورة صورتها بحياتك؟ وتمي هذه الصورة، ما هي صورة هي طبعا لا شك إنه شرف عظيم إني أنا وثقت الحجر الأسود والمقام للمسلمين، وبشيء لن يتكرر. أنا على فكرة الآن لو تقول لي أرجع أصور الحجر الأسود يمكن ما تنجح معي الصورة، والله يمكن ما أعرف أرجع أصورها بنفس الشيء، في توفيق من الله. لكن هو شرف عظيم. لكن في سبحان الله ذكرى عندي وصورة يعني كنت هي الحلم، هي فعلا اللي كانت كل ما أشوفها أتحسر أنه صورت بشكل خاطئ من أكثر من 25 سنة. صورة المواجهة الشريف، قبر النبي عليه الصلاة والسلام، الحجر الشريف. إيش كان خطأ في الصورة؟ كان المصور يمكن ما كان زمان، طبعا كان لا فيها التقنيات ولا كان فيها الكاميرات، كاميرات فيلم. فالمواجهة من دون سجاد كان عندي حلم أني أصورها بشكل صحيح، فكان المصور صورها بشكل بانوراما، لكن أحد أبواب المواجهة كانت راكبة خطأ بهذا الشكل، يعني ما كانت راكبة صح. واضح الصورة مع العيب، صورة منتشرة بشكل كبير ومعلقة في كل البيوت، أي أحد مهتم في المواجهة تلاقي عنده الصورة. فكل ما أشوفها أتحسر، يا ربي أتيح لي الفرصة إني أصورها بشكل صحيح. سبحان الله جات الفرصة أثناء تغيير سجاد المسجد النبوي، صورت الصورة وفكوا الحاجز الخشبي ومن دون ناس، والمواجهة ظهرت لنا بالشكل الأساسي، الصناعة أو العمارة الأساسية لها. جيد. من هو عماد خلف كواليس تلك الصورة؟ إيش المشاعر اللي كنت تشعر فيها؟ ما كنت أصدق. وماذا كان وضع عماد أساساً؟ والله ما كنت مصدق صراحة إني أنا واقف أول شيء بمهمة التصوير. استعملت لخدمة المسجد النبوي، لخدمة، يعني أتذكر إنه في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، سيدنا تميم الداري هو أول من أنار المسجد النبوي بالزيت. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم على المسجد ورأى إنه المسجد يعني في إنارة، فسأل من فعل هذا، فجاوبوا سيدنا تميم الداري أنا يا رسول الله. فدعا له: أنرت علينا مسجدنا أنارك الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فكان هذه مكافأته إنه خدم المسجد النبوي، إنه دعا له النبي عليه الصلاة والسلام. فأنا فكرت إنه قد أكون فعلت نفس الشيء، إنه أظهرت جمال المسجد النبوي إلى ملايين من الناس من اللي لم تتاح لهم الفرصة إنه يأتوا يزوروه، وأظهرت العناية اللي موجودة فيه، وإنه كيف المواجهة الشريفة، الشبك اللي عمره 600 عام لا زال يلمع، لا زال كأنه ركب أمس. وأظهرت إنه كيف جمالية هالمكان، وكيف إنه هل أي شخص يرى هالصورة الله أكبر الله أكبر الله أكبر راح يصلي على النبي تلقائيا.
أنا ودي أسمع منك عماد، كيف كان شعورك لما كنت تصور ردة فعل الناس أمام المواجهة الشريفة؟ نعم. حكينا عن ذيك اللحظة. يعني كان في فوج، طبعا الحرم النبوي في الزحام يتخذوا اسلوب اللي هو التفويج، سواء على الروضه او على المواجهه، وتنظيم طبعا، يعني هي من ناحيه تنظيميه. فكان في عدد بسيط جدا في المواجهه، وشفت انه في فوج من المعتمرين قادم حتى يزوروا النبي عليه الصلاه والسلام. فخطرت لي فكره انه ليش ما اصور رده فعله اول ما يشوف المواجهه اللي يشوفها في التلفزيون. وهذا الشخص اللي دفع عمره، دفع يمكن مدخراته كلها، الله اعلم ايش باع في بلده، باع له بقره ولا باع له ارض ولا باع بيت ولا باع دراجه حتى يجي ويعتمر. فردة فعله كيف حتكون؟ فاخذت خلال دقيقتين عده صور لمشاعر الناس، بينت لي اهميه، طبعا اهميه النبي صلى الله عليه وسلم واضحه وجليه، لكن ترى عظمه هذا الرجل، ترى قديش هو محبوب. النبي عليه الصلاة والسلام روحي فداه. النبي عليه الصلاة والسلام هو أغلى شخص عند هالمعتمر، يفديه بروحه، يفديه بكل شيء، وهو فعلا فداه بماله، وجاء فقط ليزور، بس فقط ليقف أمامه. يعني المسافة بينه وبينه 7 أمتار، يعني ما هو جاي حتى يشوف النبي، ولا جاي حتى يكلمه، ولا حتى يطلب منه الدعاء، جاي يزوره بس، يقترب منه، يقترب من محبوبه. فترى الدموع، وترى الشوق، وترى الابتهالات، وترى يا أخي شيء عظيم. من المشاريع اللي صورت فيها الحرم النبوي الشريف كان مشروع لتصوير تفاصيل الأعمال اليومية اللي تصير الحرم النبوي الشريف، وأعتقد كذلك في الحرم المكي. نعم. حدثنا عن تلك التفاصيل، إيش الأشياء اللي شفتها اللي مو دائما عيوننا تلقطها، لكن نعم. لما جيت وصورت التفاصيل قلت أوه هذا يصير وهذا يصير وهذا يصير وهذا يصير. نعم. قل لي إيش اللي صار. في خدمات تقدم لا أحد يراها، وفي كواليس في الحرم، كيف يدار الحرم لا أحد يعلم عنها. فجاءت ببالي فكرة مشروع توثيق جهود المملكة في خدمة الحرم النبوي والمسجد الحرام. فانصدمت من وجود تفاصيل، يعني لدرجة في شيء أنا انصدمت فيه، إنه محراب النبي عليه الصلاة والسلام ينظف بفرشاة الأسنان. الخطوط البارزة أو الكتابات البارزة يتجمع بها الغبار مع الوقت، فكيف تنظف بفرشاة الأسنان؟ فرشاة الأسنان تفرش فيها أسنانك كل يوم. محراب كبير بدرجة عالية من الإتقان، في موظف مختص، في موظف يوميا حتى ينظف المحراب بشكل يومي أو حسب طبعا الحاجة. الكتابات والنصوص المهولة، المسجد النبوي مليان، يعاد طلاءها كل فترة. في شخص اسمه النقاش يجي وينقش مرة أخرى الخطوط كاملة، القباب اللي مليئة بالخطوط هذه كلها تعاد، والصيانة الدورية. تخيل المواجهة الشريفة عمره، والشبك المحيط بالحجرة عمره أكثر من 600 عام، كأنه جديد. ومن فترة أعيد تذهيبه بأوراق الذهب الخالص، كان يعني أزيل الذهب اللي كان موجود، وأعيد تذهيبه. فصورت هالعملية كيف يوضع ورق الذهب على سور الحجرة الشريف. فأعمال مهولة قد لا يراها الناس. طبعا غير خدمة التعطير وخدمة التنظيف، اللي الروضة الشريفة تعطر يوميا أكثر من 5 مرات بماء الورد، أطنان من ماء الورد يوميا تضخ في الحرم النبوي والحرم المكي. هذه معلومات وأرقام. المطاف يغسل يوميا 5 مرات في خلال كم؟ أقل من 25 دقيقة، بوجود الناس وبشدة الزحام. في رمضان، في ليلة 27 رمضان، المطاف ممتلئ، أكثر من 100,000 شخص في المطاف، ومع ذلك أقل من نصف ساعة يغسل المطاف. لا إله إلا الله. مجهود عظيم، مجهودات لا توصف. ولا أعتقد، وأنا أجزم، وهالكلام ليس مدحا أو هذا حقيقة، لا يمكن أن يدار الحرم بطريقة أفضل من التي تفعلها الحكومة السعودية. لا يمكن، هذا الشيء مستحيل. رئاسة الحرمين تبذل مجهودات. الآن إذا أردت أن تستفتي، أن تسأل، سابقا تتصل على رقم أو تذهب إلى كشك، لا، روبوت موجود في الحرم. تكلم الشيخ موجود في مكان معين، روبوت، وبتخصصات معينة. المرأة ممكن أن تستفتي مرأة عن أحكام الطواف وأحكام الطهارة، الرجل يسأل عن ما يريد، روبوت. طب ما الذي يعقم الحرم الآن؟ روبوت يمشي لوحده في الحرم. مين اللي يوزع لك زمزم؟ أيضا روبوت. يعني خدمات تأتي كل فترة إلى الحرم تضاف، بفضل الله وثقتها
كل هذه الخدمات وثقت بصور حتى تذاع للعالم، وحتى إذا ذكرت هذه الجهود تشكر، ويعرف العالم ماذا تفعل السعودية في الحرمين. حدثني عماد عن أكثر الصور اللي لاقت انتشار واللي لامست مشاعر المسلمين حول العالم. كذا أديني كذا جولة سريعة عن هذه الصور. صورة باب الكعبة اللي من أسفل، الصورة أنا صورتها أكثر من 10 مرات، لكن هذه الصورة بالذات كانت أنجح مرة بظروف الإضاءة وظروف الغيوم اللي موجودة ووضوح ونظافة الباب، كان تقريبا الباب متلمع. فبفضل الله كانت هذه صورة لاقت انتشار واسع جدا. وغير عن الصور في صورة كذا للكعبة من زاوية، نعم. زاوية عجيبة صراحة، زاوية حادة جدا يعني. نعم، من الحجر الأسود، من أسفل الحجر الأسود الكعبة كانت ظاهرة كلها. في صورة انتشرت جدا أثناء تغيير كسوة الكعبة، حجر الكعبة كان ظاهر والكسوة من الطرفين غير مشدودة، فأيضا هذه لاقت انتشار واسع جدا. في صورة انتشرت يمكن أكثر منهم كلهم، خليني أوريك الصورة، توها جات على بالي. هذه كانت في الحج، حج مكة رمضان وحج. أيوة هذه عجيب. انتشرت عجيب، لا أذكرها. الحاج اللي يظل زوجته، لو نلاحظ بيده اليسار في مظلة أيضا، لكن نسي نفسه، يعني كان بإمكانه أنه يظل نفسه، لكن آثر أنه يظل زوجته حتى تنتهي من الصلاة، وكان حتى يتبعها إذا سجدت، إذا ركعت، إذا وقفت. عجيب. فكان هذا مظهر من مظاهر الحب، يعني المودة والرحمة تتجلى في هذه الصورة، فهذه لاقت انتشار واسع جدا. عماد، حدثني بس أكثر عن موقع الشخص اللي أنت مسويه الآن واللي تحط فيه جميع هذه الأعمال، واللي تقول لي أهمها طبعا اللي هو الحرم المكي وصور الحرم النبوي. قلت لي أنك تجدد الموقع كل 10 سنوات، كل مرة تجدد فيه تدفع عقد قدام. كل فترة أجدده 10 سنوات، حتى إذا ربي أخذ أمانته يبقى هذا الموقع 10 سنوات. وأنا أوصي من بعدي أنه هالموقع يبقى، وأرقام سرية موجودة عند زوجتي، موجودة عند أهلي، أنه في حال توفاني الله هذا الموقع لا يغلق. وهنا يتجلى يعني فكرة أن الإنسان يبدأ يوقف شيء لله سبحانه وتعالى. نعم. من شيء لا يستطيع الكثير من الناس أن يعملوه. نعم. أنت الآن مصور، يمكن الجميع يستطيع أنه مثلا والله يروح في سقيا ماء أو غيرها، نعم، رغم بركتها وكذا، ولكن نعم. في كذلك مناطق لا يوجد أحد يستطيع القيام بها إلا الناس يعني محدودين. نعم. فكون الله سبحانه وتعالى اختارك أن تكون مصور، الحمد لله، فاخترت أن يكون هذا هو وقفك لله سبحانه وتعالى. نعم. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبله وأن يكتب لك أجر كل من شاهد وكل من صلى وكل من تذكر يا رب، ويحفظك والله بهالأجر. ذلك فضل الله يأتيه من يشاء، وما أوتيته عن علم مني، إنما بفضل الله وبرحمته، وأسأل الله أنه يديم هذا الفضل. هل في شيء في بالك ودك تقوله؟ في صورة بدي أتكلم عنها، اللي هي صورة الحجرة، صورة قفل الحجرة. هي الصورة الأخيرة. هذه الصورة لقفل الحجرة النبوية الشريفة، مكتوب عليه: هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. وإذا قلبنا القفل نجد أنه مكتوب عليه: حاشاه أن يحرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم. فهذا القفل هو يعني هو موضوع على الباب، باب السيدة فاطمة اللي يدخل إلى الحجرة النبوية الشريفة، إلى قبر النبي عليه الصلاة والسلام. ففي أحد الأخوات شافت هذه الصورة، طبعا انتشرت بشكل كبير جدا جدا جدا، ببرودكاست واتساب، على مواقع، على منتديات، وعالميا بفضل الله. فأخذت هالفكرة وصنعت منه هذا الشيء، وهو هدية لك. عجيب. فهذا قفل الحجرة النبوية، مجسم لقفل الحجرة النبوية الشريفة، مع عطر رائحة الحجرة، رائحة الحرم. لا إله. فهذه هدية بسيطة كذا حبيت أني أقدم لك إياها من عبق الحرم، فميدالية كذا تتذكرها دائما. وهذه ميدالية أنا يعني ميداليتي المفضلة، خير، برضو مكتوب عليه نفس العبارة: هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. اللهم صل. أكرمتني والله يا عماد يا حبيبي، والله ما توقعتها صراحة. الله يكرمك يا رب. يا رب. خلينا نشوف ريحة الحجرة. هي الريحة اللي شميتها عليه. أيوة بالضبط. هي العود اللي يستخدم لتطهير أو لتعطير الحرم. الله يا عماد، والله أغلى، والله أغلى هدية تصنيع. يا حبيبي، وإياك. الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. الله يجزاكم خير. يا حبيبي، استاهل.